Oui السعديه، قولي لي المخرج ديال الفيلم ديالك شكون؟ امير روان، ياك؟ انت براسك غديري الاخراج وغتمثلي نفس بنت اختك، غتلعب معاك دور ثانوي. اييه صافي، مرحبا، الله يسخر. غديري الماكياج، donc غتشدي ال générique كورسا. اللهم بارك، صافي، يلا. مزيان، هاد المعلومات غادي يكونوا عندي من دابا. السلام عليكم السي بن خلدوني، كي داير؟ الله يخليك، واحد la cousine ديال la nièce ديال mon cousin كدير تيك توك. هي كدير تيك توك، لا هي المستقبل ديال السينما المغربيه، غتنسي المغاربة في مهما والشاي، غتنسيهم في هذا الشيء كامل. اييه، وبغينا الله يرحم الوالدين لقيتو لنا شي. صافي، انا صيفط لك ال CV و Tinder ديالها. ونعمتم ونعمتم ونعمتم. هذا حمار طرقناه.